السلام عليكم غاليات، نهاركم زين، مرحبا بكم. عدنا والعود احمد، ورجعت لكم، غبت عليكم شوية كيما راكم كامل مشغولين في رمضان في الكسوة تاع دراري. بصح جبت لكم اليوم وصفه تاع سفنج من اروع ما يكون، بابسط المقادير، غير بالماء والفرينه وبلا دلك وبلا تعب، تتحصلي على اروع سفنج يليق مليح مليح مع هاد اليامات الباردين والشتيوه. وبلا ما نكثر عليكم نبداو في المقادير وطريقه التحضير. هنا في ال récipient تاعي حطيت واحد 3 4 كيسان هكاك نتاع الفرينة، درت لهم ملعقة كبيرة تاع الخميره تاع الكسرة، خميره فورية، وملعقه كبيرة تاني حتى ملعقة ونص نتاع السكر. السكر لهنا ضروري باش السفنج تاعنا تمتم يحمر ويعطي لك une belle couleur هكا، باش ما تطوليش وانتي في المقله يبس لك وما يديلكش la couleur هذيك، يبقى لك بيض. وللامانة تاني في السفنج نبداو بالمقادير السائلة، يعني تسخني ديري ما دافي واحد الكاس، كاس ونص، زوج كيسان، على حسب ال quantité لا حبتها، حابة ديري كمية كبيرة تاع سفنج ولا صغيرة. بصح انا لهنايا الفرينة ما كانتش عندي بزاف، بقات لي غير هذه الكمية في الشكاره لا كنت تشوفوا فيها، على بها عكست العملية، حطيت الفرينة هي الاولى، درت فيها مغرف كبيرة تاع الخميره مع مغرف كبيرة تاع السكر، وبديت تجمع فيهم بالماء دافي هكا باش نضمن بلي الفرينة تاعي تكفيني وتجيني سوا سوا، خير ملي نبدا في الماء ومن بعد تخلص لي الفرينة ونحصل نطيح en panne. نبدا نجمع في الفرينة تاعي كيما راكو تشوفوا بالماء، درت الكاس الاول الثاني، بديت نروح غير بشوية هكا باش ما تزربنيش يدي وما نجريهاش بزاف. وشنو العجينة تاعك ديريها خفيفة، يعني تجي تطلقيها بالبزاف، قد ما طلقتيها السفنج تاعك يجيك خفيف ويجيك طري ويطلع لك مليح مليح. كيما راكم تشوفوا السفنج لهنا للامانة يحب شوية الخبيط، mais انا ما نكذبش عليكم والله ما خبطته. وشنو بالمقابل درت حيله واحدة اخرى، مديت لروحي الوقت اللي تساع، يسمى كي ديري دوزني فطورك ولا كي تفطروا وتغسلي الماعن، قبل ما نغسل هذوك الماعن نروح نرون الفرينة تاعي، نغطيها ونخليها تخمر هكا ما يجوا يخرجوا دراري على 3، انا جويت 2:30 نبدا نقلي، نطيح معاهم سوا سوا. هاكي تشوفي لهنا راني نلم فيها وشغل نخبط غير شوية، الخبيط اللي خبطتو راهو كامل قدامكم في الفيديو، ما نقصت عليكم حتى خبطه، يعني كي نجي نحط يدي في العجينة نشعل الكاميرا هكا باش تشوفوا خطوة بخطوة. شوفي العجينة اللي تحصلت عليها، غطيها، روحي خطفي قيلولة صغيرة، رقدي واحد نص ساعة الا ما ثقيلي وعاودي رجعي له. sinon كيما انا نروح نتفرج مسلسل كي يديروا publicité ولا نعاود نولي نحبط له الخمور. وشنو ما تنسايهاش، الا شتي روحك حطولي حطيها في الفريجيدار باش ما تقراش، ما تطلع لهاش الخميره بزاف، وكما يقولوا يفوتها الخمور. ندهن يدي غير بشوية تاع الزيت ونعاود نديغازيها ولا ننزلها الخمور، نعاود نفشها هكا باش تعاود ترجع لي وتعاود تحبط. هاد العملية كريها مرتين ثلاثة على حسب واش كان عندك الوقت. انا هاي ليك قدامكم واش درتها واحد المرتين برك، هذه هي خمرت ديغازيتها، زادت خمرت، عاودت ديغازيتها من دارا وجديد، غطيتها بفوطه تاع مطبخ ولا طرشونه ولا à chaque fois نديغازيها نغطيها ونعاود نخليها تخمر من دارا وجديد. قلت لكم واحد المرتين ثلاثة حتى يلحق الوقت اللي تجي تقرصيها فيه باش تقليها. خديت بلاطو كيما كنتو تشوفوا، بلاطو دهنته بشوية نتاع الزيت ودهنت يديا حتى هما بالزيت، ومن بعد نبدا نقرص ندير خبيزات خبيزات. لهنايا انا خيرت نديرهم كبار شوية هكا باش ما يدوليش الوقت في القليان، خاطر رايحين نقليوهم بالحبه. alors ديري حسابك بالحبه، ما تكتريش عليك القليان باش ما تضاليش واقفة كيما نقولوا، وانتي دبري راسك على حسب افراد العائلة تاعك. انا حبيت نديرهم قلت لك كبار هكا باش تمتم نكمل. قرصتهم انا تحصلت على هاد السني وزدت سني واحد اخرى مدورة، يسمى بالحبات واحد 12 حبه خرجت ليا، mais كبار الله يبارك قوجه من هما. خديت زوج مقلات، العفسة هذه تاع زوج مقلات هايلة هايلة. المقله الاولى كنت تشوفوا شغل crêpière ما عندهاش الحواشي، درت فيها واحد 3 مغارف تاع الزيت والنار تاعها تكون ناقصه شوية. اما المقله اللي منا تكون غارقة شوية بالزيت، فيها زيت غزير، تقدري ديري كاسرونه ولا مهم عمريها بالزيت والنار تاعها تكون شوية قاويه على الاخرى، تكون قاويه. تحكمي الحبيبة نتاعك la boule هذيك سقميها في يدك، الا حبيتي تثقبيها تثقبيها كيما شتي، وإلا ما حبيتيش تثقبيها تقدري غير تسرحيها بيدك في الكف نتاع يدك وتحطيها في ال crêpière هذيك. واش يصرى لها تبدا تطلع شوية كيما نقولوا، تطلع لك يدوبلي ال volume تاعها. تزيدي تحطيها في المقله وين كاين الزيت الغزير، تزيد تخمر شوية. بصح كاينه حاجة كي تحطيها في الزيت الغزير ماشي تمتم تولي ديري فوقها الزيت، روحي خدمي حبه من لهيه. واحد quelques secondes هكايا، le temps اللي ديري حبيبه واحدة اخرى تحطيها في la crêpière. نروح لهادي نبدا نرمي عليها الزيت، تلقايها دوبلات وتريبلات ال volume، يسمى deuxième troisième étage، طلعت مليح مليح هكا، تجيك خفيفة لداخل وتجيك فارغة وما تشربلكش الزيت. للامانة حبيباتي، انا جربت ندير حبيبه بلا ما نخدم بزوج مقلات، يسمى directement la boule تاعي حليتها وحطيتها في الزيت الغزير، بصح صدقوني نتيجة ماشي كيف كيف، تجي ملحمة بزاف لداخل، تقول معجنه ولا ما نعرف، ما تجيش خفيفة لهاد الدرجة وما تجيش كيما هكا، ما تشربش الزيت. تجي كي ديري بزوج مقلات تجي كي القطن وما تشربش الزيت وتجيك خفيف خفيف، يبان لك شغل كي تاكلي ماشي في العجين. فهمتوني حبيباتي؟ alors الفكرة هذه تاع زوج مقالي روعه روعه، يسمى تخمر لك. وشنو كي ترفدي الحبة تاعك رفديها غير بالعقل، حطيها في المقله deuxième، زيدي خليها تطلع شوية، نرمي فوقها الزيت ومن بعد نقلبها كيما كوشتو، تاخذ لك une belle couleur، تمتم تاخذ la couleur. ما تنسايش برك ديري له السكر في العجينة باش ما تطولش في الزيت وما تحمرش، تقعد لك هكاك بيضة لو كان ما ديريش السكر، ولو كان طولي لها في القليان تيبس وما يجيكش شباب. نكمل نقليهم كامل بنفس الطريقة. شوفي كيفاه تبنبلت، تولي ترمي في الزيت، يبدا الزيت تطلع وتبنبل، تولي دير واحد القشرة هكا من الفوق، واحد النبولات، ما شاء الله من اروع ما يكون. شوفي الحبيبة تاع السفنج، شوفي malgré كبار تضربي حبه زوج ثلاثة ما يتشبعش، كي نقولك ما يتشبعش، خفيف جا بالبزاف، روعه روعه. هذه هي حبيبتي لهنا راني نقلي فيهم غير بالحبيبه، حبه مور اختها. مادام كبرت الحبات يسمى تمتم تكمليه، والله ما تفيقي لروحك كيفاه تمتم تعمري الكسكاس تاعك ويطيبوا لك الحبيبات تاع السفنج تاعك سوا سوا مع القهوة تاع العشية. alors imagine-toi حبيباتي السفنج سخون هكا ما شاء الله. هذه الحبيبة الاخرى كملت قليت كامل quantité اللي عندي، جاو مبنبلين روعه، طيبين خفاف من الداخل، ما شربوش الزيت. درت معاهم كاس نتاع قهوة حليب، واللي يحبوا قهوة كحلة ديري قهوة كحلة. وهذه هي ال résultat final، طبسي حامي شلفط. شوفي كيفاه جات روعه روعه حبيباتي. لهنا نخير في حبيبه جوني سخونين، راني رفدت فيهم غير بالعقل، خيرت حبيبه نقسمها معاكم وشوفي حبيبتي النتيجة من اروع ما يكون، يتكل بالشوارب ما شاء الله، سفنج روعه روعه. جربيها حبيبتي، هذا هو وقته، راهو بارد الحال، هذا واش يحبوا دراري صغار. انا ولادي كل واحد باش ياكلوا، alors خليتو هكاك في الكسكاس، اللي يحب يدير بالسكر يدير، واللي يحب يدير بالشيكولا يدير، كاين اللي يخلطوا المعجون حتى قلبك يدور. انا درت فيه غير ملعقة تاع عسل. بصحتنا وبصحتكم ومع السلامة.